ورحمة الله وبركاته، ازيك يا ده حبايبي؟ بكام؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده ده بخمسة عند ابو وعشرين عبد، مش عندي ده احنا تشكيلة عند قماش عم حلوة عبده؟ اوي شتوى. ده مش زبدة صح؟ لا دي شتوى ميركو. اه ده شتوي؟ اه شتوي يعني ده ميركو. كله قماش شتوي؟ ايوه قماش الشتوي. بصي يا اختي هاتي، ايوه هاتي الحتة اللي فيها الفشة ديت، اللي فيها الفشة دي اللي تحتيها دي يا واحدة. خديها. المتر بكام؟ ب25؟ 25. ده كله 25، ده قماش شتوي يا بنات اهو. ده منه تمام. المتر ب25 اهو، ده كله ب25. والمزاد يا عم مقطع دي. ده المتر بتاعه اهو، ده قماش ميلتون ب25 جنيه. ده كله فين؟ عند عم عبده. حلو قوي ده. ده في دفعات ده يا عم عبده. دي اهي حتت صغيره وحتت كبيره. المتر ب25 جنيه. حلو قوي الزهري. حلوة أو ما شاء الله جميلة. ب25، ده 25 الوانات كلها اهي. اسود ده مش تقيل كله، ده ميلوتون اهو، ده ب25 جنيه. متر ب25، اللون ده كمان، اللون اللي في ايديها ده كله 25 جنيه. ده مش ميلتون 25، ده 25. حلوة ب25 ما شاء الله. 30 جنيه. متر ب30 جنيه. ده المتر بتاعه 30. حلوة دي ما شاء الله جميلة اهي. دي المتر بتاعها، دي قماش ميلتون اهو، المتر بتاعه ب30 جنيه. وده كمان ب30. اسود ده كله 30. وده كمان 30. ده كمان 30. حلوة اوي دي. ده ميلتون اهو، وماش في المتر ب30 جنيه. ده كله فين؟ عند عم عبده. وده 30. وده 30. ده ميلتون اهو، متر ب30. 30 وب25. حلو قوي ده ما شاء الله. المتر بتاعه ب30 جنيه ما شاء الله. ايه ستريتشات بناطيل؟ وممكن طقم على بعض. دفايه المتر بتاعه ب30 جنيه. 30 جنيه اهو القماش الشتوي 30. ماشي متر ب30 جنيه. وده المتر ب30. بكام ده يا عم عبدو؟ السادة ده بكام؟30. السر ده 30. ده سر 30. ده 30. ده كله 30ات. ده الشتوي ده كله مشمرته اهو. حلو قوي. المتر ب30. متر ب30 جنيه. ده كله فين؟ عند عم عبد. حلو قوي ده كمان لطيفة. ده ب30 برضك. ده ب30. حلو قوي. شايفين الخامة بتاعته تقيلة. مشملتن ده ب30 جنيه. ده كله فين؟ عند عم عبد. فيها دفعات دي؟ لا لسه دفعات ما لسه عندنا، بس لسه. يعني دي سليمة؟ دي ب200 وكام؟ 250. حلو. 250 بطانية دي ب250 يا بنات اهو. ميتين وخمسين. حلوة اوي دي جميلة. 250 ما شاء الله. كل البطاطين دي عند عم عبده 250. جميلة. 250 برضك؟ بس دي ما فيهاش دفاهات صح؟ دي سليمة. درجة أولى. 250 جنيه ما شاء الله جميلة. حلوة. يلا لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لو أول مرة تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس
عشان يوصلك كل جديد، وان شاء الله الاسبوع اللي جاي لو لقيته منزل تشكيله جديده هصورها لكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، استنوا ان شاء الله الفيديو القادم.